السلام عليكم، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غيكون قصير، واحد message جيت نهضر فيه على اللاعب ديالنا اللي هو زكريا الوردي. بطبيعة الحال زكريا الوردي كيمر من واحد الظروف صعيبه، واحد الازمة نفسية اللي صعيبة بزاف. جيت نوصل message لانه شفت بزاف الناس بداو كيهضروا وكيقولوا voilà يمكن ها انت شنو وقع لك، خليتينا ومشيتي، ها انت تكبرتي، ها انت شنو وقع لك، ما درتيش اختيار مزيان. يعني زعما بالدارجة انه بداو كيشمتوا في اللعاب، وهادشي راه حشومه حشومه، لانه ملي كيوصل الحالة للشخص وكيولي يعيش ازمه، يعني كتوصل لحاله انسانيه حشومه تخشي فيها الرياضه، لان الرياضة ما عمرها تخلقات هكا. الرياضة شغف، الرياضة خليه في الرياضه، ولكن ملي الانسان توصل الصحة ديالو ولا توصل العائلة ديالو، ما عمرك تخشي الرياضة فيها نهائيا، لانك هنا غتكون انت ماشي مزيان. donc ال message ديالي لاي واحد و surtout العائلة ديال الرجاء، لان هذا ولدكم، ولد الرجاء، هذا الام ديالو هي الرجاء، فما يمكنش الام تخلى على ولدها تحت اي ظرف. تمشي دابا المحاكم والحباسات غتلقى الاغلبية اللي عند الباب امهات شادين الصف على ولادهم، واخا ما عرفتش شنو يكون داير، عند الكبده ما تسمحش. ما غاديش نقولوا الفرقة هي الام، mais واحد المثال، هذا مثال وراه تقريبا يقدر يكون قريب. donc الا سمح فيه العالم كامل، الام ديالو ما تسمحش فيه. الا كرهوا العالم كامل، الام ديالو ما تكرهوش. الا ما تيقوش العالم كامل، الام ديالو تيقو. donc هذا ولد الرجاء ورجاوي وعطى بزاف، ويمكن تا هو دار شي حوايج باش يجي الرجاء وضحى بشي حوايج. ما غاديش ندخلوا في داكشي اللي وقع، déjà هضرنا عليه، سدينا داك الباب. ولكن هذا الوليد محتاج للعائلة ديالو توقف معاه، تساندو باش يتخطى هذه المرحله. حنا كنا معاه تيتخطى هذه المرحلة ان شاء الله ورجع احسن من قبل. الدعوات ديالنا معاه. كنتمنى ان كاع الناس وكل شيء يوقف مع زكريا باش يرجع ان شاء الله ما احسن ويتجاوز هذه المرحلة ويرجع لل forme ديالو، وهذيك الساعة نهضروا في ال côté sportif، نهضروا في كل ما هو رياضي وشنو داروا. راه لان لعابه الكره انسان قد يصيب او يخطئ، يقدر يولى نجم ساطع، يقدر يطيح الارض زعما، mais كتبقى اختيارات. هو اختار داك الاختيار، يمكن واش عن قناعة ولا مش عن قناعه، واش شاف فيه المستقبل ديالو ولا ما شافش، كيبقى اختيار. فشل ولا نجح كيبقى اختيار فقط. donc الان السيد كيمر من واحد المرحلة صعيبه، من الواجب علينا اننا نوقفوا معاه زعما انسانيا، كيف ما déjà وقفنا مع بالمعلم اللي كلشي كان قال انا بالمعلم مشى، انا بالمعلم غيطير ليه الفريخ، انا بالمعلم تسطى، انا بالمعلم، مع العلم ان هادشي كامل ما صحيحش، mais يتجاوزها. علاش؟ لقى العائلة الرجاويه، سواء الجمهور، سواء لعابه سابقين صحابو، سواء مدربين، التفوا عليه. راه بخير دابا، اكثر ما هو بخير، راه كيحلل، راه عادي وفي كامل القوى العقلية والصحيه. donc زكريا كذلك باقي صغير، مازال عنده، مازال المستقبل قدامه، مازال خصو يلعب، مازال خصو بزاف. donc ما نحطموش السيد، وقفوا معاه باش يرجع ان شاء الله محسن، وكنتمنوا ليه الشفاء من هذا المنبر يا رب. السلام عليكم.